تابعونا كل ما هو جديد عبر قناة أنور الزرفي. بويا، انت بيا صف وبطلت؟ بويا، ذكرتني بايام الطفوله، بايام المدرسه. انا اشطر واحد بالصف، والله وداعتك بابا، كنت اكنس المدرسة من ركن لركن. بويا، انت طالب لو كناس؟ لا بابا، كنت سكاف انا. قوم شوف اخوك قاعد يقرا. بويا، انت مو وعدتني من ينجح انوار يشتري لي باسكل؟ انا اشتري لك باسكل، يلا قوم قوم شوف. هلا شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ جاي اقراني. ايش عبالكم؟ ارسب؟ لا عيني لا. ايش عبالكم؟ انجح؟ هم لا عيني لا. هاني راح ابطل مدرسه، اي عيني اي. طبعا اني انسان مثابر، اقرا 5 دقائق و23 ساعة و55 دقيقة اني فاتح بث. هذا البث يفرح الروح. هو هو هو. ها انور، ما تقرا؟ شو عليك انت؟ ابوي قال لي شوف انور يقرا لو لا. قل انور جاي يقرا. احنا شو نريد من عندك؟ نريدك تنجح وتدخل جامعة وتصير حفلة تعارف، حفلة تعارف راح تتعرف لك على بنية، هاي البنية راح تتزوجون، يصير عندك جهال يسجلون بالمدرسة وانت تقول لهم اقروا، ما يقرون، سوت بابوك راح اصير بيك. من لك هالمعلومات؟ جبتها من بالي. اريد من عندك، اريد من عندك، روح لابوي، شو تقول له؟ قل له انور جاي يقرا. يعني احصل باسكل؟ الباسكل تحصله. يلا. يلا. واقع، مكسور، مضروب، الله يرحمه، ميت، متكهرب. هسه انت متكهرب، انا قايل لك تلعب بالشوله وتتكهرب يا ابني. بابا، الله ما اكبر. تدري انور فاتح بث مباشر وما يقرا. وهسه؟ قوم شوفه، قوم، ما يقرا. هلا عيوني لك، والله كنت فاتح بث مباشر، وينك انت؟ ويا خاف هذا ويا يخابر. اي، يا فصل؟ فصل الثالث؟ ويا من وراك فاصلين فصلين، ويا من متعارك؟ هذا الفصل الثالث؟ ويا والله ما متعارك، ما كذب عليك، هذا كذاب. بويا حدوره، هسه نشوف. والله كذاب. اي والله شي خرطوا الفصل الثالث، صعب كلش صعب. ولك حدورك يا عشرة صعبة وقعنا ويا بها. هذا كذاب. حدور، اسكت اسكت، خلينا نسمع. لا بس احنا نحلها ان شاء الله. ايه احلها ان شاء الله، اكيد اكيد حبيبي. تقول ايش فيه حبيبي؟ لا ها حبيبك ما بي شيء، بس انا ابول حبيبك. بويا، يا صفحة وصلت؟ 56. 56، هكذا 5 5. هاي باسمك لحبيبك. انت شايفه لقطة جون؟ وش فيك؟ والله يا اخوي وقعت من فوق السطح. ليش تكذب؟ مو ابوك قتلك؟ كذب عليه ولك؟ ابو جابر خالك ابو. مو انت طالب لو كناس؟ والله بابا انا مثل الطالب والكناس ماكو فرق. يعني ابو لا لا لا. اي بابا 56. 56، هكذا 5. ابو جابر خالك ابو، وانتم اشتركوا بالقناة، مو تنسوا اللايك.